ما اروح انا يوسف، ما اروح، ابقى هنا. الصبح لسه وكل. شو كلمني؟ تحركيني ابوي. شنو معك؟ وصينا هالجمال. اصعد. اصعد. ما يعرف يطلع، يعني ما يشيل. شوفي والله، شوفي والله، شوفي. او ما زين ابو سيفين. ما زين ابو سيفين، ما شايف توفيه، ما زين ابو يوسف. والله توفيه لك والله. لا. وحق الله العظيم توفيه ليوسف والله. لا. وحق الله العظيم توفيه ليوسف السوفي. اي هاي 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 هاي. إي هاي. ليش ما زين؟ ليش؟ شو سوى المسكين هذا؟ ظاهرين تقتلني بيه. هسه اخذ الثاني، كلهم فوق. داخل. يجي يوم من الايام ندفن هنا، القى على هسه واقف هنا مدار هالسياج. وين ما ادري، شو وقت ما ادري، بس هنا مكاني. شو وقت ما اضوج اجي اكل، وما احب اكل واقعد وحدي، لازم اصير واحد. ما لقيت واحد، صحت ابو المطعم نفسي، قلت له تعال اقعد يمي، ضايج، خل اكل. هذا البيت ما بعده ما واقع. لا تصعد، لا تصعد، لا تصعد عليك. والله انا اتمنى العبها. من وراك. انا حكي شغل ماكو، يعني شنو؟ طورهم. شنو؟ طورهم. ليش؟ طشم. تريد اطش لك الجقاير مالتك؟ براجدي، يلا، اموت عليك والله. الشمبر مال حبيب عباس، اللي يشتري هنا جقاير من طرفي له خصم. ايش قد نزل له خصم؟ خصم 100 دينار. ايش قد؟ 100 دينار. ليش 100 دينار؟ لا اشتري. خصم تعطيهم، خلطك راجدي. يلا. وخر راسك. شكي. اموت عليك والله. قدوري. تطولة. قدوري. تطولة. قول بنفسجي. بنفسجي. مستشفى. متفق. احمر. أعمى. اخضر. عضل. قسطنطينيه. عضل.